الله وبركاته. اليوم عندنا شرح كيف تحميل، كيف عمل يعني مليون تغيير اسم قناتك، ونجربه وبدينا. يلا ان شاء الله تحطوا like، subscribe، هاي بعد لا تنسوها، هاي مهمة كلش. نبدي، تكتبون هيجي جو، تنسوا الصوت شوي، تحطوها الهمزة، ابدا تنسوها. تدوسون okay. والله هاي طريقة فعالة وهي على ضمانتي. تدوسون هنا، تصير هاي ثلاث نقاط، تضغط حساب أحمد قيمر قيمر قيمر. okay، عافوا، جاني اشعار. ايوه، هسه جون هذا. شوف اخوي، هسه حغير الك، افهمك شلون تغير، ماشي؟ okay، خلينا نبدي وباع الفيديو زين وحطوا like و subscribe. تسون اعدادات، تسون على قناتك، تنزل جو، حذف الملف الشخصي في جوجل، تدوسون حذف. okay، على ضمانتي. الساعة 9:43، واجي عندي مدرسة. okay، هادي راح اكتب الرمز وارجع لكم. بعد ما كتبنا الرمز ندوس تسجيل الدخول، يتحذف ملف الشخصي. كلها وافقوا عليه، لا تخافون، انا مسؤوليتي. تسوون حذف، وصدق اذا صدق تريدون دعم لقناتي حطوا like وكتبوا تعليق جوا اذا عجبك المقطع. هاي خلصنا منها، تدوسون هنا تسجيل، اما تدوس اختار اي مكان تريدون تشتغلون بيه. تريدون صدق تريدون ابقى بالقناة، شوفوا من تكتب اسمك، اسم العائلة، يعني هيك الذكر، بيت الاستخدام. okay، رابط ومتابعة، بس هنا اي ممكن تيجي تختاره. okay، وهيجي صار. ان شاء الله عجبكم المقطع وحطوا like، وهذا السناب مالتي يأتيكم واحد يضيفني يحكي وياي على الخاص يريد هاي، تعال على السناب. لحظة، هذا سنابي، يريد يضيفني هاي يجي علي ويحكي وياي. مستر أحمد عنده بنقلني انستغرامي بعده. okay، الفيس ما تعرفونه. وشو عجبكم المقطع و like، subscribe، مفضلة، comment، وشكرا.